السلام عليكم. بغيت نبارطاجي معكم هاد اونصومبل ديال لي كيستيون اللي يقدروا انهم يعاونوكم في الكونكور ديال لا سي اس اس بور 2022 ان شاء الله. هاد لي كيستيون سو فورم ديال لي كيستيون كيو سي ام و تيوريك. بالنسبه لهاد لي كيستيون اللي غنناقشوا ان شاء الله اليوم بعدا، كاين 10 دي كيستيون كيو سي ام، وكاينين 5 ديال لي كيسيون تيوريك اللي انكم غتبحثوا عليهم وغتبحثوا عليهم مزيان، وغتشوفوا سميتو لي زانفورماسيون عليهم مزيان، وغتحطوهم في الكومونتير. بغيناهم في دي كومونتير باش نناقشوا اونصومبل هاد لي زانفورماسيون، حتى اللي ما عارفهمش يعني كيلقاهم في لي كومونتير وكنناقشوهم، واللي ما عارف شي حاجه نناقشوها. هادشي اللي كاين. انا هنا باش نناقشوا ان شاء الله اونصومبل، حتى واحد ما كاملش. هادشي اللي كاين. اللهم يسر. و سميتو يعني بديت بالنسبه لورغانيزاسيون باش نبداو نشوفوا شنو هي لونتربريز، شنو هو لونفيرونمون ديال لونتربريز، شنو هما لي فيناليتي، شنو هما لوبجيكتيف ديال لونتربريز. هادشي كامل غنشوفوه ان شاء الله في هاد البارتي الاولى والبارتي الثانيه ان شاء الله، ولا البارتي الثالثه، وغنناقشوا اونصومبل ديال لي كيستيون، وكل واحد يعطي لي كيستيون ديالو في لي كومونتير، واللي عنده دي زيدي يعطاهم لينا في الكومونتير ان شاء الله، باش نبارطاجيو. باش كلشي يستافد هذا هو لوبجيكتيف، باش كلشي يستافد ونبارطاجيو لانفورماسيون اونتر نو. هادشي اللي كاين. والله يوفق كل واحد، الله يوفق. بالنسبه الى تعطاتك لوبورتونيتي باش انك دوز الامتحان، استغلها اوتوماتيكمون، استغلها وراجع وتقاتل مع راسك، تقاتل. هذه هي الحاجه اللي غنعطيك، تقاتل مع راسك وراجع مزيان وسير الامتحان. توكل على الله، توكل على الله، والله يوفق، الله يوفق. انا من عندي. واي واحد احتاج شي حاجه، لي كومونتير نبارطاجيو اونصومبل. وبالنسبه لي زيدي، اي واحد عنده لي زيدي يبارطاجيهم معانا. وانا من عندي الا كاينين دي زيدي، الا كاينين دي كيو سي ام بحال هكا، انا معاكم باش اننا نسميتو نديرو مراجعه اللي هي خفيفه، وفي واحد الوقيته اللي هي وجيزه، وكلشي يستافد ان شاء الله، والله يوفق. بالنسبه للناس ديال التكنيسيان، لي تكنيسيان ديال لا جيستيون، والناس ديال لا كونطابيليتي، هادشي كيهمكم، هادشي كيهمكم مزيان. والله يوفق كل واحد. وغنبداو دابا. غنبداو في بروميير كيستيون. وبروميير كيستيون غالبا كيكون على لونتربريز. ها هو بالنسبه للكيستيون: كومون ديفينير لونتربريز؟ L'entreprise mobilisée et rémunérée de travail et de capital. بالنسبة لهاد première question, première choix اللي غنقول لكم: l'entreprise mobilisée est rémunérée de capital, de travail et de capital. Le premier choix, exact. Correct. Rémunérée de travail et de capital. Ok. C'est une fonction essentielle. C'est une fonction sociale essentielle. بالنسبة للانتربريز كيكون عندها بزاف الاهداف، بزاف لي فونكسيون. ما يمكنش انها تكون لا فونكسيون سوسيال اللي هي بالنسبه لها اسونسيال. دونك هذا غلط. سي اون كوميونيتي هومان. بالنسبه للانتربريز من غير الا ما فيهاش لوم، ما يمكنش انها دير لا برودكسيون، ما يمكنش انها بزاف الحوايج. دونك هذه صحيحه.
Deuxième question, comment définir l'entreprise? هذا الأول فيه comment définir l'entreprise وفيه plusieurs choix اللي هما différents على هادو. Donc في deuxième question comment définir l'entreprise حيت غير المعنى كيتبدل بعض المرات ولا غير شي حاجة بسيطة كتبدل ولا غير شي مو كيتبدلك المعنى كامل. دونك كاينين بزاف ديال لي ديفينيسيون ديال l'entreprise. Donc comment définir l'entreprise? L'entreprise est un organe économique et politique créateur de la richesse. À premier choix, l'entreprise est un organe économique. Tafrin et politique. Quand l'entreprise est un organe politique, là, créateur de la richesse. Quand on a un organe économique créateur de la richesse, bien, tafrin. Donc, machine politique. Donc, هذيك الأولانية خطأ. Deuxième choix, l'entreprise produit des services, des biens et services en combine de travail et de capital. غتمشي المراجع الأولانية كاع اللي قرينا سواء في S1 سواء في الناس ديال السيزيام الناس اللي قراو ليكونومي وقراو سيزيام اني. L'entreprise, la définition de l'État, l'entreprise est une unité de production qui combine les facteurs de production pour produire un bien ou un service. Destiné بالنسبة باش يتباع في المارشي. Donc, هاد B, deuxième choix, l'entreprise produit des biens et services. كدير لا برودكسيون دو بيان سيرفيس باش كديرهم بلو ترافاي بلا فورس دو ترافاي اي لو كابيتال. دونك بي صحيحه. Donc c'est l'entreprise produit des services à destination des ménages. ماشي غير لي ميناج ولكن كتبرودوي دي سيرفيس ماشي غير لي ميناج بوحدهم عطا الله. دونك دوزيام كيسيون كاين غير B. 3. Qui sont les composants de l'environnement de l'entreprise? Les composants de l'environnement de l'entreprise كاينه هي الاولى financière. هذه صحيحة. Premier choix financière. Deuxième choix écologique. حتى هي صحيحة. Au troisième choix consumériste. حتى هي صحيحة. يعني destiné au consommateur. بالنسبة للانفيرونمون ديال الكونسوماتور هما لي ميناج هما الناس اللي كيكونسوميو البرودوي ديالهم. دونك هاد لي 3 choix les premiers choix 3 premiers choix. Donc financière, écologique, consumériste. Quatrième question. Selon leur forme juridique, on parle de leur forme juridique. Forme juridique. Comment pouvons être classées les entreprises? Classification des entreprises هما الاولين خصنا نمشيو نعرفوهم هما الاولين عاد نكلاسيوهم عاد نشوفو لي شوا اللي كاينين لي سوسيتي. هاد لي سوسيتي société des personnes, premier choix. Deuxième choix, qui est société des capitaux. Et troisième choix, société de mixage. Des
Quatrième choix, société de coopération. Et cinquième choix, société personnelle. هادو نشوفوا إنا وحدين اللي فيهم صح. société des personnes صحيحة. et société de capitaux. هاد لي دو اللي هما صحاح. بالنسبة لهاد لي دو هادو ce sont des sociétés privées. société des personnes فيها société non commandité. Non, s'il vous plaît, اسمحوا لي. société non collective. فيها les sociétés non collective. فيها les sociétés en commandité simple. وفيها les sociétés de participation. عقلوا عليهم مزيان. ولي sociétés des capitaux فيها SA les sociétés anonymes ساقل. وفيهم les sociétés commanditées par action. عقلوا عليهم مزيان. هادو ce sont des sociétés privées. هاد les sociétés privées فيهم société des personnes et société des capitaux. كيتسموا كذلك des sociétés commerciales. Les sociétés commerciales. شنو هو la différence entre société des capitaux ou société des personnes? société des capitaux شنو اللي مهم فيهم؟ مهم فيهم les actions. وبالنسبة للسوسيتي دي كابيتو كذلك librement cessible. ولا responsabilité فيهم تاهما limitée. وبالنسبة للسوسيتي دي بيرسون اللي مهم عاوتاني لي بار سوسيال ماشي لي زاكسيون. وبالنسبة للسيساسيون ne sont pas librement cessables. Ou la responsabilité, n'est-ce pas, les sociétés des personnes, la responsabilité solidaire et illimitée. يعني solidaire كيتعاونوا بيناتهم، جاتهم شي حاجة كيتعاونوا بيناتهم تيخلصوها. هذا هو لا ديفيرونس بيناتهم. هذيك دي كابيتو اللي مهم هي لي زاكسيون لي فريمون سيسيبل. وبالنسبة لا ريسبونسابيليتي ليميتي ماشي إليميتي ليميتي. وبالنسبة لا سوسيتي لي سوسيتي دي بيرسون اللي مهم عاوتاني هما لي بار سوسيال. وكذلك ne sont pas librement cessables. وبالنسبة لا ريسبونسابيليتي il est solidaire et illimité. عقلوا عليهم مزيان. وبالنسبة الكيستيون نيميرو 5 غنشوفو بالنسبة quels sont les objectifs économiques de l'entreprise. هنا عاوتاني غنسطرو على هنا les objectifs économiques de l'entreprise. بالنسبة les objectifs économiques par des objectifs économiques de l'entreprise. غنشوفو الأولى la rentabilité. La rentabilité كنقلبوا على la rentabilité صحيحة. au profit. le profit تا هو كنقلبوا حيت لا سوسيتي لوبجيكتيف ديالها اللي كيكون اللي هو لوبجيكتيف يونيك كيكون بالنسبة باش تجبد البروفي. وهنا كاينه لا رونطابيليتي كاين بروفي وكاين وبالنسبه لهذا التروازيام شوا
assurer l'épanouissement humain. هذه épanouissement je crois développement humain ماشي développement humain بالنسبة إلا قلنا développement humain ما مشيناش مازال ايكونوميك خصنا نمشيو عاوتاني سوسيال نمشيو بارتي سوسيال و conquête de marché هادي تا هي صحيحة غنمشيو للسيزيام question. Quels sont les rôles économiques de l'entreprise? نشوفوا les rôles économiques de l'entreprise اللي هما كاينين هنا نقلبوا عليهم. بالنسبة للبروميير شوا unité de répartition دي هذا rôle économique كتكون بالنسبة للونتربريز لا ريشيس. ملي كتكون لا ريشيس كتكون خصها دير لها لا ريبارتيسيون entre الناس اللي كيتسالوها لي زيتابليسمون فينونسيير سميتو لي سالاريي ديالها لي زاكسيونير و يعني كدير لا ريبارتيسيون ديال لا ريشيس ديالها. غنمشيو دوزيام شوا unité de production. إلا طلعنا للفوق شوية إلا مشيتو عندي l'entreprise produit des biens et services. قلنا ديك الساعات unité de production وقلتها بالنسبة قلنا واحد لا ديفينيسيون تعقلوا عليه. هذاك لا ديفينيسيون كنت قلتها لكم في الفوق في هذاك الكيستيون. يعني إلا جاوبتي على هذاك الكيستيون مزيان في الفوق راه غتجاوب على هذا unité de production. donc صحيحة هذه. forme de consommation intermédiaire. لا forme de consommation intermédiaire كتكونسوميش كدير لا برودكسيون تا هو زيد unité entité sociale شي entité sociale. donc عندنا A ou B حيث قلنا économique. non selon l'effectif en classe les entreprises ont يعني الكلاسمون ديال لي زونتربريز. عقلوا على هذا الكلاسمون اللي غنقول لكم دابا. بالنسبه تري بتيت انتربريز خص يكونوا فيها موان دو 5 سالاري. بتيت انتربريز من 5 حتى ل 10 سالاري. من 10 سالاري حتى ل 500 سالاري moyen entreprise. aux grandes entreprises plus de 500. عقلوا عليهم. très petite entreprise moins de 5. petite entreprise 5 jusqu'à 10. moyen entreprise 10 jusqu'à 500. grande entreprise plus de 500. عقلوا عليهم. donc نمشيو على داكشي اللي قلت لكم. très petite entreprise قلنا moins de 5. ماشي هي هذيك. petite et moyen entreprise قلنا عندنا petite et moyen entreprise de 10 حتى 200 salariés. ماشي هي هذيك جمعوا لينا كلشي. ماشي هي هذيك. grande entreprise قلنا plus de 500 هنا داخله 200. grande entreprise plus de 500 صحيحة. donc غنشوفوا الكيستيون 8. غنشوفوا les critères de classement
de classification d'une entreprise sont. بالنسبة l'écriture de classification d'une entreprise كيفاش غنكلاسيو l'entreprise كيفاش كنكلاسيوها اش من معايير اللي كناخدو باش نكلاسيو لونتربريز كناخدو هو الاول بالنسبه الاولى شوف الشوا البريمير شوا الاول le secteur auquel il appartient اييه يعني l'entreprise اسم السيكتور اللي كتكون فيه وساعات لي سيكتور يعني كاينين بزاف لي سيكتور اللي ان لونتربريز يقدر نكلاسيوها واش كاينه في السيكتور كذا واش كاينه في السيكتور كذا وكذا يعني هذا الا جاوبتوا عليه غيعطيكم عاوتاني غتجاوبوا على هذا ياك غتجاوبوا على هذا الا جاوبتوا عليه خطا غتنزلوا الكيسيون الجاي غترجعوا عاوتاني للويت بالنسبه السيكتور auquel il appartient صحيحه يعني اسم السيكتور le chiffre d'affaires réalisé selon chiffre d'affaires تاهي on peut classer l'entreprise le nombre de salariés يلا شفنا دابا classification de l'entreprise selon l'effectif le nombre des salariés le nombre de filiales لا هذه خطأ شحال من فيليال عندها الفروع la qualité des actionnaires حنا ما كيهموناش la qualité ديال les actionnaires في classification d'une entreprise وغندوزو les questions 9 هاد question 9 اشنو قلت لكم parmi les affirmations suivantes quels sont les secteurs économiques اللي هما كاينين عند واحد اللي كاينين بالنسبة secteur secondaire هذا صحيح دونك هنا كنشوفو الى رجعنا لهذا يعني كنشوفو اش من سيكتور فاش كاينه لونتربريز وهنا قلنا ان لي كريتير دو كلاسيفيكاسيون دو لونتربريز سون لو سيكتور auquel appartient اش من سيكتور كتنتمي ليه سيكتور سكوندير قطاع ثاني وغنمشيو بريميتيف لا غنمشيو للسيكتور بريمير هو ديال الفلاحة والبيش هنا ديال اندستري هنا اغريكول غالبا كيكون اغريكول وهنا ارتيزانال لا و سيكتور سوسيال لا و بالنسبة للسيكتور تيرسيير هذا بالنسبة للخدمات هذا بالنسبة لي سيرفيس عقلوا عليهم 3 سيكتور وغنمشيو الكيسيون 10 comment Fayol analyse-t-il le rôle des dirigeants de l'entreprise dirigée ici donc l'entreprise Fayol عقلوا على واحد الحاجة أن بالنسبة فايول ديريجي خص تكون عندك هذيك بي او 3 سي بي او 3 سي شنو كتعني هاد بي او 3 سي هي بريفوار اورغانيزي كوموندي كوردوني اي كونترولي شوف واش عندك هادو كاملين اللي قلت بريفوار اورغانيزي كوموندي كوردوني كونترولي هادو واش عندنا
prévoir كاينة دونك هادي صحيحة و organiser هي حتى هي صحيحة و coordonner حتى هي كاينة contrôler هي اللي بقات ما كايناش دونك عقلوا عليهم هنا خص تكون عندكم بي او 3 سي بي او 3 سي هي prévoir organiser commander coordonner et contrôler les 3 سي و سالينا لي كي سي ام ب10 اللي عنده شي اشكال في هاد لي كيس بالنسبه لي كي سي ام ولا درنا شي غلط في هاد لي كي سي ام يكومونطي باش نشوفوا لي كومونتير ديالكم وبالنسبه الترافاي افير لي جاي هما هادوك لي 5 كيستيون اللي كنت قلت لكم انهم غاديروهم في الكومونتير وغتقلبوا عليهم باش تعقلوا عليهم مزيان هادو تعقلوا عليهم مزيان. Première question, qui sont les principes d'un modèle Fordiste selon Henry Ford. Principe علاش هاد لي برانسيپ ديال الموديل ديالو هو شنو هما لي برانسيپ ديال الموديل اللي حط هاد هنري فورد. Et deuxième question, définition juridique d'une entreprise. شفنا واحد la définition unité de production qui conduit des factures de production pour produire un bien ou un service. بغينا la définition juridique d'une entreprise. صافي عقلوا على هذا مزيان حتى هو الا جاوبتوا عليه عقلوا عليه مزيان. Quelles sont les différentes structures d'une organisation. شنو هما لي ستركتور اللي عندكم كاين هادي بلا قلبوا عليهم وقلبوا على كل وحده لانكونفينيون ديالها قلبوا على كل وحده لانكونفينيون ديالها والافونتاج ديالها غير قلبوا عليهم كونوا فراسكم وقلبوا سي كوا لا فالور اجوتي شنو هي لا فالور اجوتي شنو هي و لا فورمول ديالها كيفاش كنكالكوليوها وشوفوا بالنسبه لهاد الكيستيون راه بالنسبه للناس اللي عندهم كونطابيليتي راه كاينه بلاصتو عطيوني دي فورمول هما عطيوني بزاف ديال لي فورمول فهمتي. بالنسبه للناس ديال لورغانيزاسيون انتي تكنيسيان راه تلقى واحد لا فورمول هي اللي كتداولو ونفس المعنى نفس فهمتي. والناس ديال الكونطابيليتي سيرو لو اس جي سيرو طابلو فينانس سيرو لهادي تاع الله يعني ماشي غير واحد لا فورمول اللي عندكم ولكن كاينين بزاف. حاولوا انكم تحطوها في البال ماشي تحطوها في الجدول حطوها في دماغكم ماشي تحطوها في الجدول اللي كاين عندكم تما لو اس جي ولا شي حاجه ولا تقولوا راه حافظهم بالترتيب راه ما غيعطيوكش الترتيب فهمتي. نقولوا انا ما غيعطيوكش الترتيب ولكن خصك تعقل نتا على لا فورمول باش تجبدها. او la dernière question, quelles sont les fonctions de l'entreprise selon Fayol. Les fonctions de l'entreprise selon Fayol كاينين ثلاثة ولا أربعة ولا خمسة. شوفوا شنو هما هاد les fonctions de l'entreprise selon Fayol. Merci pour votre attention et bon courage à tous. اللي عنده شي إشكال اللي عنده شي حاجة درناها في هاد الكيستيون في ليكزامبل ديال لي كيستيون شي حاجه ما فهمهاش شي حاجه ما درناهاش هي هذيك يحط كومونتير ديالو وناقشوها اونصومبل. ومرحبا كل واحد الله يوفق شو خدموا وبالنسبه لوبورتونيتي ما تضيعوهاش تعطات لكم واحد لوبورتونيتي ما تضيعوهاش فهمتي.
الله يوفق. اللهم يسر. يلا على بروشين فيديو ان شاء الله، بالنسبه باش نناقشوا لي كومونتير ديالكم ونعطيو دي زيدي ديالكم ونناقشوهم مزيان ان شاء الله. اللي عنده شي تساؤل ولا شي حاجه يحطوا في الكومونتير باش يلا نحاولوا نسيروا ان شاء الله، وكل واحد انه يستافد. وبالنسبه للاستفاده تكون تعم ان شاء الله. الله يسخر. اللهم يسر. الله يعاونكم.